السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين؟ كي دايرين مع الصحة وكلشي لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. نبداو صلاة على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اليوم نهار جديد، فيديو جديد. المهم غادا ندير واحد الحوته في اللاطه ان شاء الله، ونوريكم الطريقة ونبداو نفس الوقت. المهم عندنا هنا بطاطا خيزو، المهم درت لهم نص سلقه. المهم نتوما بغيتو تخليهم الا كان فران ديال الضو يعني تخليها بحال هكاك صاينه. انا دابا درت ليها فران عادي، درت ليها المهم سلقتها يعني نص سلقه. وهنا العطريه، هنا درت الملحة، الثومه، قزبر، معدنوس، الكمون، البزار، سكينجبير، الخرقوم بلدي او الكركم، والتحميره او لا بابريكا، و شوية سكينجبير، ومهم الملحة وشوية القزبر، قزبر يابس، شوية الكمون، المهم شوية شويه، المهم تقريبا شي نص معلقه بحال هكاك. المهم انا كنكثرش العطريه بزاف. المهم هنا عندنا الفلفله، هنا عندنا الزيتون والحامض والفلفله ديك الحاره، وهنا عندنا هي الحوته، شوها ها هي. ونبداو على بركة الله. هانتوما البنات، وما تنساوش ديروا زيت، ما قلتهاش لكم. يا بسم الله. المهم غندير حتى هنا. غادي نقلبها. كل واحد واش كيدير ليها، بغيتي تحيدي ليها الراس حيديه، بغيتي تخليه خليه. المهم غادي نقلب انا بحال هكا. بغيتي تدري ليها تعمريها من هنا لا حساب، انا ما كتعجبنيش صراحة نعمرها، كتعجبني انا بحال هكا. المهم غادي ندير بطاطا وخيزو وانتم معايا. انتم البنات انا بديت ندير، المهم كل واحد وكيفاش كيزوقها. المهم انا غندير الشكل ديالي انا، المهم اللي عجبك ديريه. ما حنا غير ثلاثة تبارك الله، انا وامي وابي. المهم الا كان عندكم هذاك كاع ديال الزبدة ولا هذاك سميتو ديروا تحت منه، ما كانش حتى هكا احسن. بكري اش كان بحال هكا، ما كان لا ورق لا حتى شي حاجة. صافي وغادا ندير الفلفله. كانت عندكم الحمراء والصفراء ديروا، المهم انا عندي هاد الخضرة الحمراء كتعجبني، الحمراء زوينة حلوة. صافي ونرجعو فاصل ونواصل. غادي نديرو مطيشه باش هي طلقنا وكتجي زوينة. المهم انا عندي هاد البلدية زوينة، كانت الاخرى المهم حتى الاخرى زوينة، ولكن هذه بلديه حتى هي زوينة. المهم انا ديما مقفضه. المهم غنديرو الزيتون، الزيتون مرقد. ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش. المهم بغيت نوريكم كيفاش زعما الزيتون كيفاش تصايبوا داكشي، ولكن هاد العام الزيتون قليل بزاف وغالي. نوريكم كيفاش. المهم غادي نحل هادي واحد شوية بحال هكا باش ندخلها شوية العطريه هنا الشرموله، ندير شوية هنا ندخل فيها هنا. وقلت لكم ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش ما تشربلو الزيتون باش يجي مشرمل ان شاء الله. ايوا نحطو هاد الحويمضات هنا. المهم مزيان، كل واحد وكيفاش كتزين، كل واحد واش كيعجبو تزين. المهم نحط هادشي الفليفلات هنا، فليفلات هنا. المهم هاد سميتو هاد الشي اللي بقى غادي نكبوه في الجناب بحال هكا. غادي نزيد عليه واحد شوية الماء، ماشي بزاف، واحد شويه. المهم درت فيه شوية الماء باش هذا. صراحة هادشي الحوته كتجي زوين. هاد الحوتات راه كيقول لي الطون كيجي زوين وكيجي بنين. بعدا راه كتبان هادي حوته ماشي بحال شي حوتات، يا ربي تسمح ليا، ما كيبانوش. بالنسبة ليا ما كيبانوش شي حوتات، يجوني بحال سميتو. ايوا صافي، دابا غندير واحد شوية زيت العود. المهم زيت العود، زيت عادي، زيت البلدية ولا زيت الرومير، تكوبيها شوية بحال هكا بلاتي، ولا تخلطي. المهم حنا درنا زيت العادية درناها في الاول، دابا غندير هذا بلاتي، بقاو معايا. بحال هكا المهم على حساب نتوما بغيتو وصافي. وغادا نشعل عليها الفران، غادا نحطها طيب. اللي بغات تزيد شوية الماء المهم دير على حساب. انا حيت انا درت مطيشه هنا بزاف صغيرة كطلق الماء وصافي. غنديرها في الفرن ان شاء الله ونطلعوا. هانتوما البنات ها هي طابت كي جات، راه سخونة. المهم حطيتها في الارض باش تبرد شوية. وهادشي اللي كاين البنات، وما تنساوش ديروا لايك واشتراك وتدعموني. وكنشكر الناس الجداد والقدام، مرحبا بكم الف مرحبا، وبسلام عليكم وتهلاو في ريوسكم.